واش خوتي خواتاتي كي دايرين؟ ça va كلشي لاباس؟ كنتمنى كاملين تكونوا بالف الف الف خير. تبارك الله عليكم اخوتي خواتاتي، ومرحبا بكم في فيديو جديد. الا كنتي اول مرة كتشوف هذه القناة، غتهبط لتحت غتلقى واحد البوطونه حمراء فيها s'abonner، كليكي عليها وفعل الجرس باش يوصلك كل جديد. وإلا كنتي déjà مابوني في القناة، دير like للفيديو. كلشي اخوتي دير like لهذا الفيديو، ضروري ما ديروا like لهذا الفيديو. المهم اخوتي، بالنسبة للناس اللي كاينين جداد هنا ما عارفينش باللي انا déjà عندي واحد القناة الثانية اللي هي سميتها ميزوكس فايدي. قناة ميزوكس فايدي هي اللي تندعم فيها الدراري اللي بادين في شي domaine ديال الافلام قصيرة ولا les vines. كيتواصلوا معايا في la page ديال الفيسبوك، تنلونسي الفيديوهات ديالهم، تنخلي lien ديالهم في الوصف باش اي واحد عجبته شي حاجة كيدخل كيتابونا عندهم. المهم ماشي هو هذا الموضوع ديالنا. بالنسبة للموضوع ديالنا اليوم، هو راكم عارفين يعني اي قناة في اليوتيوب تجاوزات 100,000 مشترك كتستحق واحد الجائزة من عند اليوتيوب، يعني من الدعم ديال اليوتيوب. وهذه الجائزة هي واحد الدرع فضي اللي كيصيفطوه لك اليوتيوب من لهيه حتى لداركم. donc قناة ميزوكس فايدي تجاوزات 100,000 مشترك وكان خصها انها تستحق حتى هي الدرع. اليوم في الصباح شعلت ال PC كيف العاده، اول حاجة تندير تندخل الجيميل. دخلت الجيميل لقيت واحد ال message اللي هادشي مضحك، والله الا مضحك، وكنتمنى ان شاء الله اي واحد ما يطيحش في هذا الفخ هذا. غادي نقرا عليكم message. ال message كيف ما كتشوفوه: احسنت احسنت صانع المحتوى، احسنت صانع المحتوى. يعني ما كاين لا حمزة لا والو لا حتى شي حاجه. علاش؟ حيت déjà هذا ال message هذا مطاقين فيه شحال من واحد كما تشوفوا، يعني ماشي غير انا، مطاقين كلهم، هادو كلهم مطاقينهم. وكنتمنى ان اي واحد مطاقي معايا في هذا ال message ما يكونش تصيد في هذا الفخ هذا اللي غادي نقول لكم دابا. المهم بالنسبة لل message غادي نقراو: احسنت صانع المحتوى، تهانينا، لقد تم منحك الدرع الفضي ليوتيوب نظرا لمجهوداتك المستمرة في اغناء المحتوى لدينا. donc اخوتي، بالنسبة لهذا ال message هذا ماشي من عند اليوتيوب كيف ما كتشوفوا. الجيميل ديالهم يعني ماشي هو هذاك، ماشي هو هذا الجيميل الحقيقي ديال اليوتيوب. اليوتيوب معمره ما كتكون عندها @gmail.com. اليوتيوب اولا الدعم ديال اليوتيوب كتكون عندهم @جوجل. واليوتيوب شوفوا اليوتيوب كيفاش مكتوبة، اليوتيوب بلا e، point support. شو support؟ بزاف ديال الاخطاء كاينين في هاد الميساجات. وكنتمنى كما قلت لكم ان هاد الناس اللي مطاقين، يعني اللي معايا هنايا، ما يكونوش تصيدوا. donc انت ديك الساعة فاش كتكليكي على هاد استلم الدرع الان، قم بملء الاستماره، شنو تيوقع؟ كتخرج لك واحد la page اللي فيها خصك تكتب ال compte ديالك، يعني الجيميل ديالك وال mot de passe، باش يمكن لك انك تاخذ داك الدرع كما قالوا هما، يعني الجائزة من ديال اليوتيوب. فاش كتكليكي عليه كتعمر، تدير ال mot de passe وكذا، كدير entrée، القناة ديالك كتودع في البلاصه، كتودع. علاش؟ حيت هادو صحاب ال spam، هادو تيهاكيو الشينات ديال اليوتيوب. اي واحد شافو عنده قناة بدات تطلع ولا طلعات، الدور ديالهم هو انهم يسرقوا لهم القناة ديالهم. فاش كتعمر نتايا ال mot de passe كيطلع لهم هما ال mot de passe ديالك والجيميل اوتوماتيك، باش كيدخلوا هما تيمشي لك كلشي. و déjà وقعت هذه القضية هذه، ملي دخلت للمنتدى نبهتهم وكتبتها لهم، قلت لهم بانه المشكل اللي واقع، بزاف ديال الناس كتبوا بانهم نفس المشكل مشى لهم. العذاب العذاب، يعني العذاب، بنادم كيتعذب على القناة ديالو، في الاخر تيجي واحد تيهاكيها ليه. ما فهمتش انا شنو هاد البساله هادي وشنو هادشي اللي كيديروا. هادشي vraiment حشومه والله العظيم. وكنتمنى اخوتي ان الفيديو هذا تبارطاجيو. كيف ما تفرجتي في هذا الفيديو هذا وغادي دير attention من اي message وصلك. فيما تشوف شي message مكتوب فيه @gmail.com وتمتحنوا الشخصية ديال اليوتيوب، عرفوا باللي راه ماشي صحاب اليوتيوب هما اللي مصيفطين هذا ال message. اليوتيوب message كما قلت لكم ديالهم اولا الجيميل ديالهم تيكون فيه @جوجل. الا شفتوا @جوجل عرفوا باللي راه هذاك ديال اليوتيوب. وانا غادي نوريكم دابا، هذه هي الرساله، يعني الرسالة ال originale ديال صحاب اليوتيوب. كيف ما تتشوفوا ها هي فيها YT-6 partner-6 support@google.com، يعني ما فيهاش @جيميل، فيها @جوجل. كنتمنى اخوتي ان هذا الفيديو خصكم تبارطاجيوه، ضروري خصكم تبارطاجيوه باش اي واحد ولا اي وحده عندها شي قناة في اليوتيوب كنتمنوا انها ما تسدش ليها، وتا هي براسها ولا تا هو براسو الا شاف الفيديو كلشي بارطاجي مع صحابو، باش هاد صحاب الهاكر هادو نحاربوهم ان شاء الله وما نخليهمش انهم يديروها بينا. وهادشي اللي كاين اخوتي، كما قلت لكم بارطاجيو الفيديو مع صحابكم وديروا ليه like ضروري ما ديروا ليه like، بارطاجيو، وما تنساوش كل ما كان الدعم اكثر كل ما كان الحماس اكثر. تبارك الله عليكم وتهلاو ليا في ريوسكم.